خذ كار عبد الكريم العجاه. ب 24 خذ. راح تطيحني. الله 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 الله. ابوت ورا لا يذبحني. لا اله الا الله. ابوت لا الشباب. اله الا الله. لا اله الا الله. الله يخرب بيتك يا عبد اللي بنت ابوك. ناخذها. فموا يا رب ما تفجرهم بيها. توم هذا البوت. من هو؟ يا اخي سكواد انحرف يمين نخيتكم تكون عمده. هم موجودين من نفس المكان. لا انحرف يمين سكواد انا شفته. يا حرام لو اني مكان باكستاني. باقي الآن كم 6 أيام. يعتبرهم فوق. نهليت سامي. اقشوا ولا هذه فوق. لعنبو مشوا بس ما صفقوك. لا والله جاني من ورا ما ادري متى جاني. توم اقولكم ابوت. شو انت تعرفه؟ طيح منهم لما خلنا تمشوا عملوا دور بدون خذ بدون حبيبي. لا جنب واحد اثنين ثلاثة. 1 2 3 يلا. امسك امسك. كفرنا قادة. في واحد جاي من قدامنا خالد. Marked a location. حبيبي انكب عي اقول جا حط سلاحه بضرة وجانا يركض. ما ادري وين الله حاط. يا اخوك ضعفية وسوقت علي. ادعبك ما بدي به دي. ودي بها جهة ابوت. باربعة نكبني الا شوي. يلا حد على منين حدد يا شباب. انا هم جاي. Watch out! حس كاتب ما ادري لاعب او بوت. لا هنيته بوت. يا هلا يا خالد يا هلا. لا تخاف يا خالد ما نموت. لا تخاف ما نموت. مستحيل. لا انا خاف اني بس انا نط واتبلد. لا تخاف عشان يبقى حول. خلاص طاقتكم قوية مشعل. ما نموت حبيبي. هلا وينك يا مشعل؟ هذا عمك تحت في السيارة. هداهم زمر يا اخي. لا تحدانا. انا صارت كحرقه. بدي حد يجي. لا أقوم تحدانا. شوف اللعنية مدسة. شوف اللعنية نمبر 1 ها. خلاص ايش العاد احنا مود نكاوشك على شيء. لا كم Watch out. هي لقت عندكم ولا لا؟ أنا انا عندي Watch اللي out. فيك مثلك. هاكر انتبه
يا عيال هاكر انتبه. لايك. شوف انا الحين امر. واحد قدامك مشعل ها. جاي. Marked a location. مقدم يا خالد. يا رجال ما ادري هو طبيعي او لا، فاليوم بفكت وطيح من بعيد. ما أدري. في واحد غيره والله. ايه انا مره ضمن. لا ما ادري ورانا. صوت يا شباب. خلنا نشعل. يا عماني، عند ربك يا عماني. معك بيبسي بالله؟ هذا اللقة بدي بيه. تعال متبخر. جاي ها. Marked a location. في كاب يعني. Watch out! خالد ارجع خالد. خالد. لا ها. عند كفر مشى. بس بساعة. ايه انا بكفر بس بساعة. ظني على عبد أطلق. الكريم طايح. ايه هو هل في كار؟ دز جاي. روح دز جاي قبل مستبكين يخلصوا يا ناس. المتي بخس. وي. خذ كار عبد الكريم العجاه. 24 خذها. فموا يا رب ما تفجرهم بيها. يعطيك العافية. والله غيرتك الدنيا قبل أن نرمي قنابل. يعطيك العافية. Watch out! إذا عاد تقدر تجي تعال. يلا جيتك. الله يعطيك العافية. فطورك وش يا اليوم؟ حياة الله إن فطورك به شر. والله ترى عندنا فيه حولة بمرة. هذه هاكر. الله يجد به. والله ما تدري النيد منك تلقاه من أعداء. اسطورة. اي خاسة. اسطورة نشة. الحمد لله انك لا ما مت والله ثم بقنبلتي. نقزتي من فوق. ترى لا والله ثم نقزتي فوق. ركبتها الجبل. لا ثم ركبتها بنية. انت ما هيأت صح؟ ايه ما هيأت. الزان ترى فهمت. هذه لعيونك يا خالد. لم تضبطوا هذه معنا. لعيونك يا خالد. عيون خالد ما تنفع. لعيونك يا خالد. هذه لعيناك. شكرا. أخاف عاد شوف. شكرا. احتزم واطنخ وشوش، لا بيتك لا بيت وحوش يا